فالبحيرة لها تاريخ خاص عندنا وخاصةً أنا، يعني تعرف أنا رجال عمري تقريبًا 60 سنة يعني عشت ويا هاي البحيرة وماتت قبل لا أموت، كنت أنا أتوقع إنه أنا أموت قبلها بس مع الأسف هي ماتت قبلي. بشكل واضح يعني مبينة ما يحتاج إنه الحكومة المحلية وخاصة الحكومة المركزية ما تدخّلت ولا أعطت أي اهتمام ولا أعارت للبحيرة أي شيء. لأول مرة بتاريخ البحيرة تحديداً تتعرض البحيرة إلى الجفاف بشكل كامل. كانت البحيرة بالسنين السابقة تتعرض إلى تقلص في مساحة المياه الموجودة داخل البحيرة بالتناسب مع موسم الجفاف وموسم الرطوبة وهطول الأمطار وتزويدها بالمياه الجوفية، لكن في هذه السنة لأول مرة البحيرة تختفي بشكل كامل، وهذه إشارة واضحة لتأثير التغير المناخي على المنطقة.